مساء الخير عليكم يا الأحباب، يا الناس، يا الناس الزينين، يا ولاد الأحرار، يا الحرين ويا الحرات. فوالا اليوم ثاني كان راح نديرو نوفيل فيديو كما راكم تعرفوا. جو مو غاتراب، فوالا جو غاتراب لو طون بيردو. راني يعني نسيي كيفاش آه، الوقت هذاك اللي فات نعاودو بعد بكلكو فيديو هكذايا ترفيهيين، تاع الصيف كما راكم تعرفوا. شويه اكل خفيف، quelques recettes faciles et économiques aussi تاع الصيف كما راكم تعرفوا. فهنايا البنات حبيت برك وريت لكم هذا. علاش وريته لكم؟ باش كما تعرفوا دوكا راه خلاص دخلنا الصيف وكاع ان شاء الله يدخل علينا بالصحه والهنا. فوالا هاد لو بتي هذا سي ان باسيو، يعني داخل الدار تاعي. فوالا دونك je l'ai transformé هكذايا en presque un petit jardin تاع الصيف، او ميم كلكو فوا ميم في الشتا نريح هنا. دونك البنات حبيت برك نعطيكم راي ونعطيكم اون ايدي كيما البنات وكاع نتوما اللي عندكم هكذا دي زيسباس وكاع يفو توجور لي زوتيليزي. ديروا لهم هكذا اون تابل، ان باراسول، دي شاز هكذا باش تستغلوا، يعني واحد يستغل الوقت ويستغل لا سيزون هذيك اللي راهو عايش فيها. باسكو مون جو فوا لي بالكون مالوغوزمون ils sont inutilisables، ما يستعملوهمش حنايا، سي فريمون دوماج. دونك واحد يستعمل لي بالكون تاعو يعيش حياته وما على بالكمش كاع بالناس. فانا من بعد هكذا شوفوا واحد جو برون هكذا جو برون مونتي سورتو انا نجي هنا مع الصباح vers dans les coups de 5h30 du matin، de 5h30 jusqu'à 6h، حتى هكذاك من 5:30 تاع الصباح ل6 نكون هنايا نشم الهوا هذاك النقي. فانا هنايا راني مع العشيه جي بريمونتي. حبيت نوريلكم انا لو تي هذاك اللي كو جو برون هاد لو تي هذا سي با سي بريسك كوم ليبتون هذاك اون ساشي. نحبو الي تري تري ليجي، ماشي كيما هذاك اللي نطيبوه في الدار يجي شويه ثقيل وكاع، سورتو مع العشيه باش واحد يليفيت لي زيكسيتون كيما هادو. فوالا هنا راني درت معاه شويه تاع الكاوكاو وشويه تاع النعناع. لا من بعد البنات دخلت درت الوصفه نتاع العشاء. كنت الصباح وريت لكم واش قضيت، ووريت لكم بلي شريت الكبده هذه تاع الدجاج، لو فوا دو بولي. فوالا سي فريمون بون، سي تري تري فاسيل، حاجه سهله خفيفه وما تتطلب ني دراهم ني وقت. دونك يلزمنا هكذايا انا شريت 30,000 تاع الكبده وغسلتها مليح. اتونسيون البنات لازم تغسلوها بيان كوم يفو، باسكو تكون فيها هذيك المراره وكاع، لازم واحد يغسلها مليح مليح وينقيها. دونك انا كيفاش راني حنديرها اون صوص طوماط. هي كما راكم شفتوا درت واحد الخمسه هكذاك، خمس صفوف لي كوستاي، درت خمسه تاع ثوم، وشوفوا فيه القزبر وطوماطيش هذيك جو لافي كرازي، كانت 4 حبات ولا 5 حبات تاع طوماطيش، جو لي زي كرازي. ومغرفه تاع طوماطيش كونسونطري اون مصبره، طوماطيش مصبره. عندنا الملح، الكمون، راس الحانوت، والهكري الاحمر، وشويه تاع الهكري الفلفل هذاك الحار. فوالا اللي يكون مدروس. نعاود دونك يلزمنا هكذا شويه تاع سي سولون لو نومبر دو فامي تاع الكبده كيما هذه تكون مغسوله ونقيه وفريمون لازم تتنقى كيما يلزم الحال. اتونسيون لازم تنقوها مليح. ويلزم لنا واحد 3 حبات ولا 4 تاع طوماطيش، يلزم لنا واحد 4 تاع سنينات تاع الثوم. عاودت ولات لي الهضره مرات ننسى البنات عذروني. ويلزم لنا واحد المغرفه هكذاك تاع طوماطيش مصبره. يلزم لنا الكمون، راس الحانوت، الملح، العكري، وشويه تاع الحار، الحار يعني الحار اون بودر هذاك. فوالا راني ندرس هكذايا في الثوم كما راكم تشوفوا. درتها في المهراز وراني ندرس فيها، ودرت لها شويه تاع الملح. ومن بعد بون درتها هكذايا في اخر حاله حطيت في المقله هذيك ودرت لها شويه زيت.
فوالا، وخليتها هكداك تتقلى غير شويه. اونتخ طون هكداك راهي هذيك الثوم راهي في المقله، وحنا رانا نسمح دي شويه يذوبها شويه، يفضل qu'elle soit un petit peu elle va fondre. Voilà, لازم يفضل qu'elle fond مع شويه تاع الزيت. وما تنساوش لازم النار دايما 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 النار تكون قليله، ما تكثرش النار في حاجات كيما هادو، سورتو هادو حاجات خفاف وكاع فو فير تري تري اتونسيون، سينو تبقاو غير تزيدوا في الماء تزيدوا في الماء وتصمات هذيك الماكله. مي البنات كي كانت تطيب بواحد الريحه كانت تخرج منها، جو دي با، كانت واحد الريحه روعه. ما عليكم غير تجربوها وديروها باسكو راهي سهله واقتصاديه وخفيفه، سورتو مع هاد الايامات هادو اللي ولات شويه تاع السخانه كمان. لو طون يكومونس شوفي، و يعني كامل العائله ياكلوها. مي سا ديبون بيان سور، من بعد نشوفوا مع شكون اللي كاين دي فامي اللي يحبوها، كاين اللي ما يحبوش، كاين جو سي با. المهم اللي يحبوها بيان سور. وكما نعرفوا هاد الكبده هادي فيها انا بليزيور، انا بوكو دو فيتامين. هنا ما كنتش عارفه باللي جو me suis fait avoir avec la caméra لو تليفون هذاك اش نهار نعرف واش ندير فيه. المهم من بعد بون الصيف وكاع vous savez ce que c'est، on est toujours avec الصيف الله غالب حوايج شويه خفاف. المهم ومن بعد فانا ديروها هكذا، وديروا هذيك الطوماطيش وديروا هذوك التوابل تاعكم اللي هي الكمون، راس الحانوت، العكري واسمو هذاك الفلفل دريس الحار شويه، ما تكثروش باسكو ça dépend les goûts, c'est toujours ça dépend les goûts hein. بون انا درت هادو مي كانت واحد الريحه سي اكسترا اوردينير، على بالي بلي كانت تخرج لي من برا باسكو سيتي فريمون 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 بون. فوالا شوفوا هنايا كي تكونوا ديروا كي ديروا لاصوص تاعكم ما ديرولهاش الماء، فو فير تري اتونسيون، ديروها غير هكذا مع هذيك الزيت الطيب غير كذا بالعقل، وراكم تحركوا غير بشويه. كما نعرفوا الطياب يلزملو الوقت، وما يلزمش يكون واحد يكون مشطن اونتر لا كويزين اي اونتر اوتر شوز. ومن بعد تفرغوا فوق منها هذيك تلفت لي كان يشوف يتلفت لي ولا وي سي فري باسكو كي نكونوا نصوروا ما نصوروا با كونت دو ريان دو تو. من بعد كي نشوفوا بعد تقولي جو في ليفاسي جو في سوبريمي كاسكو جو في فير باسكو كيلكو فوا on supprime énormément de vidéos. بون ومن بعد فوالا درت هذيك الكبده مع فوق هذيك لاصوص طوماط وخليتها هكذاك تكتك غير بالعقل. سيتي فريمون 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 ان ديليس. من بعد واش ديروا، خذوا هكذايا الخل لو فينيغرو بلون، ديروا هكذاك قطرات هكذاك معاه باش تروح هذيك الريحه هذيك تاع لو بولي كما نعرفوا. فوالا وتبقاو هكذا تحركوا غير بالعقل وتخليوها هكذاك فوق النار الطيب غير في غرتها. انا من بعد فوالا رشيتها هكذا بشويه تاع القزبر، مي كانت سيتي فريمون ان ديليس. يعني ننصحكم باش تجربوها باسكو راهم هاد الكبده هذه راهي تنباع ولا تخوف ولا اون تروف تو لي جور. تروحي عند البوشي مع الصباح ولا راكم تصيبوها. فوالا سورتو الا رحتوا الصباح ولا بون دركا راح الحال الصباح تشريوها وطيبوها ان شاء الله تاكلوها بالصحه والهنا. فوالا هنايا شوفوا هنا كيفاش راهي ديك المرقه نتاعها كيفاش راهي جات، سي فريمون ان ديليس. تخليوها هكذا غير بالعقل، ومن بعد نتوما زيدوا لها شويه تاع الماء، ما تكثروش غير شويه هكذا، يعني نص كاس تاع لاتاي باش يعني باش ما بور كال بروي با باش ما تنحرقش، باش تبقى لها شويه هذيك المرقه هذيك لازم تقعد لها شويه تاع المرقه، لازملهاش تنشف كومبليتمون.
نخليكم تستغلوا هذا المنظر هذايا، باسكو ان شاء الله نكون شهيدكم في الجنة البنات. توت فاسون نيمبورط كي يبو رياليزي هاد لو بلا. من بعد هكدا مع تالي رشيت عليها شويه تاع القزبر كيما راكم تشوفوا. وهنا تخلص لا فيديو البنات. نقولكم ان شاء الله ليله سعيده الا راكم في الليل، وإلا راكم في النهار نقولكم ان شاء الله نهاركم مبروك مملوء بالسعاده والفرحه. وسورتو نطلبوا دائما حنا ربي ان شاء الله يرفع علينا هذا الوباء. البنات نقولكم بقى على خير. يا الحرين يا الحرات.